كسبق ليا قلت لكم هذا هو ال produit اللي كنخدم على ال matelas. راه كنشري من مرجان او كارفور، المهم كيكون disponible بحال هكذا. المهم هذه بحال واحد الشيتا، هذه déjà خدمت به. المهم نجربوا على هاد الوسيده هذه في هاد les taches من هنايا. كتوركوا عليه كيخرج واحد الرغوه كيف كتشوفوا هكذا. كذا كتبقاو تشيتو بحال هكا حتى كيحيد هذاك الوسخ اللي بغيتو يحيد. حاولوا نديروا هاد الرغوه على ديك العطاش. هادي كانت في livraison، بحال فيها شوية الدسم وكيفاش كانت صعيبة تحيد، ولكن راه بدات كتحيد. كما كتشوفوا شفتوا هذيك ال tache راه بدات كتغبر، خاص غير الثوب تا هو ينشف، لكن حنا نزيدوه ما امكن. صافي كنظن بان راه تنقات، نقات هذيك ال tache. غادي نجيب واحد شوية كلينكس نشف الوساده. كي شفتوا هذه هي الطريقة. غادي نحاول شوف كون كان باقي فيها لوس غادي يتوسخ حتى الكلينكس، هو فقط فزق بداك شوية ديال الرغوه. كنظن داكشي ناضي هو هذاك. انا فايت نجربو على ال matelas، يعني نقاها مزيان. حتى هذا راه ديك ال tache حيدات راه ما بقاتش، اي راه هذه غير الفزوقيه، اما ال tache اللي كانت راه حيدات. المهم هذه هي الطريقة باش كنقيو les matelas ديالنا باش نتفاداو انها تفزق كاملة ولا هذا، يعني ديك الرغوه كتفزق غير الثوب شوية الفوق وصافي دغيا كينشف. مرحبا بكم.